عقد الإطار الوطني محمد فخير ندوة صحفية بأحد الفنادق بمدينة الدار البيضاء، حيث قدم المدرب الوطني شروحات حول المشاركة المحليين بشان المقام برواندا، وأعطى محمد فخير معطيات مثيرة وحقائق مرتبطة بسفر عادل كلوشي والدفاع عن اختياراته، كما توضح بالصوت والصورة خلال هذه الندوة. كرامتي وكرامة عائلتي الله يجازيكم بخير. على العموم كيف تعودت انا دائما كانت جيستيون كومونيكاتيف، نبغي نتواصل معكم يا طريق الفوق مع البوبليك سبورتيف، لان عده اسئله طرحت على هذا الشان، ولكن كنظن الاقرب للاجوبه هو المعني بالامر واللي مسؤول على هذا الشيء هو انا. فما كنتش انا هنا وجيت باش نتواصل معكم ونتواصل مع البوبليك سبورتيف على لي كيسيون اللي كيداو لهم الجميع، ومن ثم غتكونوا اقرب للامور الحقيقه. كلكم كتشوفوا دابا ليكيب ولا سيليكسيون لوكال من بعيد، انا غتعطيهم واحد 5 دقائق من بعد وغتشوفوها من الداخل باش تكون عندكم دو فيزيون، من برا اش كنشوفوا والحقيقه اللي داخل حاجه اخرى، ومن ثم ندخلوا للاسئله. اي سؤال يكون يتعلق بالشان وليكيب ناسيونال، انا جاي هنا باش نهضر على التجربه ديالي في الشان ومع ليكيب ناسيونال، ماشي ناخب وطني. محمد فخر الله يجازيكم بخير. Vous avez, on fait les matchs amicaux? Oui. Tester les joueurs, individuellement, chaque joueur, collectivement, toute l'équipe. Assimilation tactique, peut-être, choix alternatif, des quotas, la politique de l'État. ومن هذه الماتش amicaux, اش غادي يعطيك؟ غادي يعطيك لا ليست اللي غتدي لا كوب دافريك. لأن اللي كانوا في أكتوبر راه تتشهر من بعد. واش هذاك اللعاب باقي اونفور؟ كاين اللي كيكون اونفور من الحد والسيمانه الاخرى كتقول اش كيدير في التيران، وما بين 6 شهور ما يلعبوش وما يتلاقاوش، ومن بعد هنا لا ليست غتكون غالبا نكونوا ضاغطين على بريسكا 90%. مي بعد لا ليست اللي مشات الى دابا ليست غتكون 80% ضاغطين ولا 2 ولا 3 كاع با بلوس. دونك سي با الوغ نو خلف لا ريفيرونس دو باز. اش غيعندي اخر ما عرفت على ليكيب سي لو ماتش ديال لا تونيزي، سي ما سول ريفيرونس. دونك جو ne peux pas changer dans la mesure où si je change et ce sont les mêmes résultats اش غادي يقولوا الناس؟ هذا احمق. فرق اش واش دارت في تونس ومشات للتلاب ولا اش كيدير؟ دونك عندي ديلام نخرج من هنا ونخرج من هنا سي با بوسيبل. دونك هناك اللي كانوا مفورم في اكتوبر ما بقاش مفورم في جانفي، واخا يكون كان مزيان في اكتوبر. دونك دون لوبليغاسيون غادي تكون في الاستهلاك. دونك لو بروبليم سيتي ان بروبليم دو طون، والادفيرسير الكبير اللي عندنا سي لا كوت ديفوار سي لو طون. هنا تيجي دات فيفا ماروك غيني ماروك فيهم 7 ديال لي روكو فوز 8 ديال اللعابه لاعبين فينال سالاو شامبيونا سي فو بلي. واسكو جو بو بلاسي انا ماتش هكا؟ واسكو جو بو تيستي مي جوور؟ كنمشي على الله، راك من غادي نمشي نكون انا اكثر من هادشي. لي دات نوفمبر سا سي ديسمبر ما عندناش اوكان. ملي بدينا ما عندناش اوكان ستاج. بدي نشوف كي دير كندير اختارينا 3 ايام، لاندي مارتي سي صا اللي اختارينا. اش غتوري لها التعريف؟ كيجي النهار الاول خليه يجي من وجده ولا يجي من تطوان، كيجي النهار الاول كيسكو بو فير النهار الاول سي دو ديكراساج واللي موعد ولا كنصور كنديروا لي ميزون بلاص هنا والغا كيديروا لي بوتيت سيونس كيمشيو بحالهم عاد كنجمعوهم
من بعد علاش؟ لان محتاجينهم حنا الا فرصينا عليهم هنا الجمعه لاعب شامبيون دونك الا فرصيت علينا غادي تمشينا وغنوليو هاك اللعابه دونك اون ايت اوبليجي ديت او بتي تورنا مشينا هكا شامبيونا لو دوزيام ستاج عاوتاني 3 ايام نفس المشكل يجيو الوغ في الاخر ولينا 13 جورني ولا 14 الى 15 في 10 ايام يعني صولدينا الشامبيونا باش نخليو واحد المساحه فين نمشيو حنا دزت في واحد البرنامج لان غتحطوا لي السؤال دزت في واحد البرنامج وقلت لهم مونتي على هنا ملي لحقنا التروازيام ستاج كنا خصنا ندخلوا لو 8 لو ستاج لو 8 حيت لي جور سي تري امبورطون علاش هذا الشيء لا 15 جور دارت انا جبت لك لا ليست واش جبت لك الشهر واش جبت لك النهار انا لا عندك شي دات كاع عليا دير فيها ما قدامك ملي كنهضروا كيقول لك لو بروميي ماتش وقلت قبل ما نمشي من هنا تعطيك 75% ديال لي ستاتيستيك باش تكاليفيا دونك الفو غاني لان تابعت مقابلات 3 منهم فين وقع المشكل؟ وقع المشكل هو tu joues après 3 mois tu mets une équipe en compétition une séance d'entraînement n'a jamais remplacé un match tu découvres ton équipe après 3 mois عطيني المدرب يغادي يديكوفري ليكيب après 3 mois après 3 mois je découvre mon équipe قدامي ملي كانوا قدامي قلت لك لو كانوا 5 ولا 6 ديال لي شونج ما خصني نديرهم لو درنا دي ماتش قبل منهم غادي يكونوا دوك اللاعبين اللي كانوا اون فورم في اكتوبر وما بقاوش اون فورم تما قبل ما نمشيو للشام ما غادي يمكن ما يكونوش قادرين يكونوا ديما لا بلاتي لا حيت ملي كتشوف السميات ما كتهضرش على الانيماسيون بوحدها وسميات اش كنجوجي سميات مي l'animation tactique parce que ça prend du temps moi نفسر لك مي ça prend du temps فهاد 45 مينوت شحال خطره وصلوا لا كوت ديفوار بورتو لا كوت ديفوار سي بون ايكيب عندهم اون اتاك كتير ما وصلوش خطره ما طاحش بورقه دي خطره وحده من غير لا 46 مينوت فالدا كتوقع انا ما عمرني جا نكريمين جو بودي توجور مجموع جامي جا نكريمين ولا تاكتيك اللي درنا تما شحال من اوكازيون بوجيتنا عندنا فين التاكتيك ديفونسيف ما ديوهاش في السميات ديوها في الانيماسيون كاجداد واش عقات هذيك لا تاكتيك ليك ناسيونال اللي كيترأسها سي ناصر عباد عندهم من ليكيب اولمبيك لتحت ليكيب لوكال اي ليكيب تحت القياده ديال كل مدرب فيها لا ستركتور اللي في خمسه نصوبوا على فيدراسيون انا جو سوي موظف ديال لا فيدراسيون كاينه ستركتور اللي دخلت فيها او كيقول لك عاوتاني على المنظومه il est responsable d'un tournoi il est responsable d'un événement il est responsable il n'est pas responsable du passé des échecs du passé il n'est pas responsable du présent les radios à 2 vitesses le technique ما فيه والو mais la fédération d'abord les aides au béton mais le technique خذوا les clubs واش عندهم des sélections techniques عطيني كل club les centres de formation محلولين ما كاينينش je ne suis pas responsable de l'avenir incertain du football national on se trompe de cible on se trompe de cible la cible دابا شكون هو الانفيرمير هو كتعرف ملي كتجي لافريك وكان عندنا بروبليم ديال لي بال اريتي لان تباركوا عندنا في 5 ديبيو اللي تباركوا عندنا قبل 4 فيهم دي بال اريتي دونك الكره كتفوق وراه شفتوا لا مورفولوجي ديال لي بي افريكان باسل الى ان جويريان شيء ما كل واحد عنده لي كاليتي ديالو مي عنده ان جويريان اللي اكثر هذاك هو اللي خلى هذاك هو سي لو بوست اللي تعطينا فيه كثير لي دو جوور اخرين حسني بليسي وربح بليسي بقات لا كونكورونس اونت العراضي كي باسي ان بو ديفيسيل ورجع مزيان اي الحواصلي دار عام اكسبسيونيل عند قنيطره وراه دار عام مع فيوس هو اللي وصلهم فينا اكسبسيونيل دونك سيتي با حاجه اللي مقصوده انا ما كنقصدش هادشي جي مغاني كنخلي على اللعاب اللي يمكن يعني غتعزل وحده سينو لي كلوب كلشي كيقولوا دونك حكينا على هادشي وإذا Le poids d'un sélectionneur. سينو ديال بوشاتي
سي لو بروبليم اللي حكيت عليه دابا هو ما كاينش وقت وما كاينش مساحه. راه اللي صعب هادشي كلشي هو لا فينال اللي تافونسي في ديبي سيزون في نوفمبر اللي كتخلق. ثانيا اش درنا راني هدوء خلات ان ما يكونش عندك وقت. ثانيا تو سور دون بريباراسيون فونسيير الاولى تاع بالي الاولاد خارجين من رمضان اللي كينعس مع 3 الصباح عكس في 30 يوم. بونجور لي ديكا كاين وجوه اللي شفتهم انا اكثر من 20 سنه هذه ولا 25 سنه وانا في هذا الميدان اللي قايد عليا خطره واحده نحبس من غدا المهنه اللي قايد عليا خطره واحده سأت المدرب 25 ans. علاش؟ On est dans l'obligation d'aller attaquer pour revenir au score. وملي كتاتاكي اش كدير؟ tu te découvres كتخلي مساحات وهما خفاف تيخلقوا لنا مشاكل في لي كونتراتا. مي ديك الناس ديال اللعب ولاعبين عندهم ونبريسيونهم عندهم on s'est créé plusieurs occasions de but. C'est pas une tactique défensive ما تديوهاش سميات ديوها في الانيماسيون ويجوجيو لو روندمون في التيران.